السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مع فيديو جديد من قناة بيولوجي تيفي. اليوم ان شاء الله غادي نخدمو اولا غادي نديرو لو كوريجي ديال واحد ليكزامان دو ميكروبيولوجي. دونك هاد ليكزامان كيهم لا ميكروبيولوجي جينيرال اولا لا ميكروبيولوجي 1. دونك نورمالمون هي بالنسبه لي ستوديون دو اس في اس 3، ولكن هذا ما يمنعش انه اي واحد كان يقدر ينفعو هاد ليكزامان و لو كوريجي ديالو. اول حاجه بعد قبل ما ندخل لي زيكزارسيس كنطلب منكم انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم كل ما هو جديد وكل ما هو فيه منفعه عليكم ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كنطلب منكم وبارطاجيو عاوتاني مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل منفعه ان شاء الله. دونك قبل عاوتاني ما ندخل خصني نقول لكم واحد لي نوسيون، شي حوايج اللي غادي تقراوهم في هذا لو موديل اللي هو زين بزاف وسهل انك تفهمو، ماشي شي حاجه اللي دونك كاين 3 شابيتر. Premier chapitre كيهضر على لو موند ميكروبيان، يعني تو سكي بروكاريوت دونك زو بكتيري وداكشي. دونك لي برينسيبال زيتاب دو ديفلوبمون دو لا ميكروبيولوجي كيهضر عليها حتى هي. دونك فيه 3 اكس هاد لو موند ميكروبيان. و لو دوزيام اكس كيهضر على ستركتور سيلولار دي بكتيري، يعني لا فورم ديالهم كيفاش كيكونوا اون كوكيس اون باسيلوس، لي زاسوسياسيون اللي كيكونوا لاصقين مع بعضياتهم. تقراو عاوتاني لي زورغانيزاسيون جينيرال ديالهم و لي زيليمون اللي كيكونوا في لا سيلول، يعني داكشي ديال لو ريبوزوم، لي كابسول، لي فلاجيل، وكتقسموهم سوا كاينين دي زيليمون سيلولار كي سون جينيرو و لي زيليمون سيلولار نون جينيرو. تقراو عاوتاني على لي فيروس و لو سيكل ديالو. تقراو عاوتاني لو دوزيام شابيتر على الميتابوليزم و نيوتريسيون، يعني كاع لي بوزوان اليمونتير من ماكرو اليمون اي ميكرو اليمون اللي كيحتاجوهم لي بكتيريا ولا لي ميكرو اورغانيزم، وكيفاش كنديروا لهم كنديروهم في ديك لي بواط دو بيتري ونعطيوهم لي زيليمون باش يتكاثروا ويديفلوباو. وكتقراو ايضا لي كونديسيون فيزيكو شيميك ديال لا كرواسونس ديالهم، يعني باش كيكبروا يخصهم لا تمبيراتور لو بي اش و سيغتان فاكتور نيسيسير. بالنسبه للشابيتر 3 تقراو على كرواسونس بكتيريان، وهي اللي غادي نخدموا فيها واحد ليكزارسيس لي تري امبورطون. واحد ليكزارسيس اللي هو هذا لو دوزيام اكزارسيس، واللي هو فريكون كيتحط بزاف شاك اني تقريبا في النورمال كيتحط. وهاد الكرواسونس بكتيريان فيه 2 اكس. البروميير اكس هما لي تكنيك دو ميزور دو لا كرواسونس، هما هادو لي نيميراسيون اون ميليو سوليد اون ميليو ليكيد. وغادي تقراو عاوتاني لي فاز دو لا كرواسونس ديال لا بكتيري، كتفوت بدي فاز بحال لي فاز دو لاتونس، فاز اكسبونونسيال، ستاسيونير انسي دو سويت. دونك تكون بحال دي كورب كيفوت بهم من بعد كتموت. هادشي اللي نورمالمون غادي تقراو. وانا اختاريت لكم واحد 2 زيكزارسيس اللي فريكون بزاف كيتحطوا في لي زيكزامان بزاف، دونك حاولت نقطعهم، شديت اكزارسيس من اكزامان واكزارسيس من اكزامان اخر. دونك على بركه الله نبداو. اول اكزارسيس كيقول لك on vous inspirant du principe de la coloration gramme complétez le tableau suivant. دونك هاد لو طابلو كي ايفاليوك على لي غرام بلس و لي غرام موان. دونك باش تعرفوا هاد لي بكتيري بور لي كلاسيفي كنديرو لهم دي كولوراسيون باش نقولوا هادي غرام بلس وهادي غرام موان. دونك غادي تشوفوا في التي بي هادشي ديال لي غرام بلس و لي غرام موان. دونك غير 2 حوايج خصكم تعرفوهم. بالنسبه لي بكتيري غرام بلس كيكون عندهم ممبران واحد وكيكون غيش اون بيبتيدوغليكان ياك، وهذاك لو ممبران اللي مكون من لو بيبتيد كيكون امبيرميابل على الكول، ما كيخليش الكول يفوت. بار كونطخ بالنسبه لي غرام موان كيكون عندهم ان دوبل ممبران غيش اون ليبيد. دونك هذاك غيش اون بيبتيدوغليكان والاخر غيش اون ليبيد. دونك il laisse passer l'alcool.
باغ اكزومبل عندنا واحد ليكزومبل لي كوني ديال لي غرام موا هما ايشيرشيا كولي، وبالنسبه لي غرام بليس ستافيلوكوكوس اوريس هي ليكزومبل لي عندنا في لي غرام بليس. دونك باش نجاوب انا على هاد ليكزارسيس راه ساهل، ماشي شي حاجه خصني دو نوسيون ونكون عارفهم. دونك غادي نجاوبوا على هاد ليكزارسيس ومن بعد ندوزو ليكزارسيس الثاني. دونك الجواب ديال ليكزارسيس بلوتو ها هو، هذا غير وليت درتو هنايا. دونك الجواب ديالو هو بالنسبه لونفولوب اكسترن، وهنا طلب مني قال لي عطيني لونفولوب اكسترن والبيبتيدوغليكان واش لي بريزون او نو. لونفولوب اكسترن كيفاش داير بالنسبه واش الي بريزون في لي غرام بلس و لي غرام موا. دونك غادي نجاوب هنايا بالنسبه لونفولوب اكسترن باغ اكزومبل بالنسبه للناتور بيوشيميك الي ليبيديك. دونك قلنا ليبيديك الي بيرميابل على الكول. وشكون لي بيرميابل على الكول؟ هما لي بكتيريا ا غرام موا. دونك هاني درت بليس هنا وهنا موا. بار كونتر بالنسبه للبيبتيدوغليكان لا ناتور بيوشيميك ديالو هي البيبتيد، حيت تكون من جوج ديال لي ناتور. دونك البيبتيد اي الغليسيد. دونك لو رول دون لا كولوراسيون غرام il est imperméable à l'alcool كيف ما قلت لكم، و il est présent dans les bactéries plus. صافي. دونك هادو هما لي نوسيون اللي خصكم تشدوهم الا بغيتو تعمروا هاد لو طابلو هذا. نمشيو لو دوزيام اكسرسيس اللي مهم بزاف. دونك شنو كيقول لك؟ كيقول لك à partir des dilutions 10 à la puissance moins 3 moins 4 et 1 sur 3 10 à la puissance moins 4, 1 sur 3 10 à la puissance moins 5 d'une eau de puits 0,1 ml ont servi pour ensemencer. À partir de chaque dilution de boîte de pétri contenant un milieu de culture solide, après 72 heures d'incubation, le nombre de colonies trouvées par boîte de pétri est le suivant. هذا هو لو طابلو ديالنا وهذا هما لي كيسيون. هنا شنو قال لك؟ قال لك بلي شدينا واحد لي شونتيون، واحد العينه ديال الماء ديال الشتاء ياك، لا بلوتو ماشي بلوي دو بوي ديال البئر ياك، وقلنا اونسومونس يعني شدينا واحد لي شونتيون واحد العينه من هاد الماء ديال البئر وهزينا منها 0.1 مليلتر ودرناها في دي بواطا بيتري. ودوك لي بواطا بيتري درنا لهم دي كونديسيون ديالهم من ناحيه ديال لي زيليمون مينيرو اللي كيحتاجوا اللي كياكلوا، وفرنا لهم كذلك لي كونديسيون لي فاكتور فافورابل بحال لا تمبيراتور وداكشي. ها هما قال لك هنا ا بارتير دو شاك ديليسيون دو بواط دو بيتري كونتونون ان ميليو دو كولتور سوليد. ها هو قالنا بلي ميليو دو كولتور ديالنا الي سوليد يعني فيه ديك لاغار اغار وديك، حيت باش نفرقوا ما بين السوليد والليكيد الميليو دو كولتور سوليد كيكونوا فيه دي كومبوزي سوليد، وغادي تقراوهم ان شاء الله في لو كور. ومن بعد 72 ساعه دانكوباسيون لو نومبر دو كولوني تروفي بار بوات دو بيتري لو سويفون. من بعد ما درنا هذيك الماء ديال هاد العينه هذه وهزينا منها 0.1 مليلتر ودرناها في دي بواطا بيتري، درنا لونسومونسمون. من بعد دوك لي بواطا بيتري درناهم لا فاز دانكوباسيون، يعني درناهم في ان نيوتيف هو بحال الفران اللي كيكون فيه الميليو، يعني كتكون فيه واحد لا تمبيراتور كونترولي وحتى الوقت اننا كنعرفوا شحال ديال الوقت. دونك حنا درناها 72 ساعه، ومن بعد هاد 72 ساعه ملي غادي نخرجوا من داك ليتيف غادي نخرجوا هاد لي بواط ديالنا غادي يبانوا لي دي كولوني. صافي. دونك كل بواط باغ اكزومبل هاد البواط 1 درنا 10 اس ناقص 3 درنا 4 ديليسيون. صافي. حنا درنا دي ديليسيون اون كاسكاد يعني غاديين وكنديليو غاديين وكنديليو. صافي. لا ميم شوز بالنسبه للبواط 2. بالنسبه لا ديليسيون 10 على بويسونس موان 3 عطاني ان طابي بكتيريان. الطابي بكتيريان يعني عطاني بزاف ديال لي كولوني ما نقدرش نحسبهم، امبوسيبل باش نحسبهم. يا حتى درنا لا ديليسيون اللي موراها عاد عطاني واحد لو نومبر، عاوتاني ديليسيون اللي موراها عطاني واحد لو نومبر، يعني شحال ما ديليت شحال ما كينقص لو نومبر ديال لي كولوني. هادشي نورمال عادي. بالنسبه لابواط 2 لا ميم شوز، ها هي وعطات هاد لي فالور.
دونك من بعد ما درنا التحليل ديال هاد لي دوني هادو غادي نمشي نجاوب على لي كيسيون ديالي. قالك لا بروميير كيسيون quel type de numération avons-nous utilisé pour ce dénombrement. La deuxième question, schématiser le principe général de ce type de numération. Ou la troisième question, comment a été réalisée la dilution 1 sur 3 10 à la puissance moins 4, sachant que le volume final est de 3 millilitres. زعما كيفاش حصلنا على هاد la dilution à partir من هاد 10 à la puissance moins 4. Ou la quatrième question, donner la concentration cellulaire de la solution mère. على بركة الله. نمشيو نجاوب. Donc la réponse, la première question, le type de numération que nous avons utilisé pour ce dénombrement, la numération au milieu solide. Donc elle a déjà les données au milieu de culture solide. La deuxième question, schématiser. D'abord, il y a un schéma, comme vous savez, c'est un schéma général. général يعني ستوندار ديال هاد العمليه اللي درنا. دونك كيف ما قلت لكم ها هو سامبل تو بي كونتد، يعني لي شونتيون ولا العينه اللي بغينا نحسبوها باغ اكزومبل في هاد الحاله الماء ديال البوي، وبقينا كنهزو باغ اكزومبل 1 مليلتر من هنا، ومن هذا لو دوزيام هزينا عاوتاني 1 مليلتر، ومن هذا هزينا 1 مليلتر، يعني درنا لا ديليسيون 1 sur 10 وهنا 1 sur 100 وهنا 1 sur 1000 وحنا غاديين صافي. دونك هنا 1 sur 10 هي 10 à la puissance moins 1، هنا 10 à la puissance moins 2، هنا 10 à la puissance moins 3 ainsi de suite. وهنا هذه لونسومونسمون ملي سالينا لونسومونسمون ودرنا لهم لانكوباسيون، ها شحال عطانا بالنسبه لهاد لي دو بروميي ديليسيون؟ عطانا 2 minutes كونت، يعني ان طابي بكتيريا ما نقدروش نحسبوهم بزاف. هنا بدا يعطينا لي نومبر، دونك غاديين وكينقصوا صافي. دونك هذا غير باش تردوا البال، هذه شيما جينيرال. ولكن الا قال لك عطيني الشيما ديال هذا ليكزيرسيس، دونك خصك تكتب هاد لي دوني اللي خرجوا لك وتبدل هنا هاد لي ديليسيون هما اللي تحطهم هنايا صافي. دونك 10 على بويسونس موان 4، وهنايا دير ديك 1 sur 3 في 10 على بويسونس موان 4، 1 sur 3 في 10 على بويسونس موان 5، وتشوف شحال عطاوك ودير بواط 1 وبواط 2 صافي. لا تخوازيام كيسيون قالنا لا ديليسيون ديال 1 sur 3 10 على بويسونس موان 4، ساشون يعني كي درنا باش هادي حصلنا عليها من هادي. دونك ركزوا معايا وتبعوا ان شاء الله غادي تفهموا. دونك كيف ما قلت لكم هذه لا ديليسيون اون كاسكاد، كنهزو كيف ما قلت لكم هنا كنهزو 1 مليلتر، كاسكاد هو الشلال، ومن 1 مليلتر ومن هذا 1 مليلتر. دونك puisqu'il s'agit de dilution en cascade, la dilution 1 sur 3 في 10 à la puissance moins 4 a été réalisée à partir de 10 à la puissance moins 4. دونك حتى لهنا متفاهمين ياك؟ قلنا باللي انه يتعلق الامر بديليسيون اون كاسكاد، يعني من هذا لهذا، هذا من هذا لهذا. دونك هذه راه جبناها من هذا ياك؟ حتى لهنا متفقين. سيتادير on doit diluer 3 fois la dilution 10 à la puissance moins 4 pour avoir la dilution 1 sur 3 fois 10 à la puissance moins 4. شنو كتعني هذه؟ هنا الى حكرتو هنايا راه 1 sur 3 في 10 à la puissance moins 4، يعني هذه ضربناها في 1 على 3. دونك لا ديليسيون هي 1 sur 3، يعني لو فاكتور دي ديليسيون يعني 3 هو 3 المقلوب ديال لا ديليسيون. دونك اون ا ديليي 3 فوا، هي اللي مكتوبه هنا. اون دوا ديليي 3 فوا لا ديليسيون 10 على بويسونس موان 4، هذه نديروها 3 المرات pour avoir la dilution 1 sur 3 fois 10 à la puissance moins 4. Alors on divise le volume final اللي هو هذا 3 مليلتر عطاوها لنا، يعني هادو فيهم 3 مليلتر sur 3 pour déterminer le volume à prendre de la dilution 10 à la puissance moins 4. donc خصنا نقسمو هادي le volume final 3 على 3، دونك غتعطينا 1 pour déterminer شحال خصنا نهزو من هذا باش نزيدوه على هذا باش يعطينا واحد لو فوليوم فينال ديال 3 مليلتر دو كونسونطراسيون 1 sur 3 فوا 10 على بويسونس موان 4. دونك من نديرو 3 على 3 دونك هي 1. دونك اون دوا بريليفي 1 مليلتر من هذا et l'ajouter sur هذا sur 1 sur 3 fois 10 à la puissance moins 4. puis on complète
حتى ل 3 مليلتر باغ اكزومبل كومبليتو بلو ديستيلي الماء ولا على حسب شنو عندنا. دونك اللي ما فيهش لي كولوني صافي. دونك نهزو 1 مليلتر من هذا ونحطوها هنا ونزيدو نكومبليتو 2 مليلتر باش تعطينا 3 مليلتر بوغ افواغ هاد لا ديليسيون ديال 1 sur 3 10 على بويسونس موان. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا كيسيون. الا ما فهمتوش ولا شي حاجه خليو لي كومونتير ونزيد ان شاء الله نفهمكم. لا كاتريام كيسيون شنو قالنا في لا كاتريام كيسيون؟ قالنا دوني لا كونسونطراسيون سيلولار دون لا سوليسيون ماء، يعني عطيني تركيز ديال لي سيلول في لا سوليسيون ماء، يعني في المحلول الام. مهم وشنو بعدا واش هنا غادي نفهمكم غير هنا واحد الحاجه خصكم تعرفوها، بلي لي نومبر دو كولوني اللي غادي ناخذوهم هما اللي كيدخلوا في المجال ما بين 30 و 300. هذه اول حاجه خصكم تعرفوها. دونك هذيك يعني معقوله ستاتيستيكمون سينيفيكاتيف، يعني il signifie هاد لي ديليسيون اللي درناهم. دونك غناخذوا واحد لو نومبر اللي كومبري اونتر 30 و 300 عفوا. دونك هنايا بالنسبه للبواطه الحمد لله عفوا. دونك بالنسبه للبواط 1 عندنا هاد لا فالور وهاد لا فالور هما اللي كومبري اونتر 30 و 300. هادي لا. بوغ لا دوزيام بواط عندنا غير هادي 93 هي اللي كومبري اونتر 30 و 300. دونك متفقين حتى لهنايا. دونك بالنسبه للبواط 1 عندنا 97 في واحد لا ديليسيون خرجت لنا هي هادي، وعندنا 32 كولوني دو باكتيري. كولوني بعدا هما لونسومبل ديال لي باكتيري. دونك 32 في هاد لا ديليسيون. بالنسبه للبواط 2 عندنا 93 في هاد لا ديليسيون صافي. دونك les boîtes qui donnent un nombre de colonies compris entre 30 et 300 sont بالنسبة للبواط 1 pour 2 dilutions عندنا 1 sur 3 في 10 à la puissance moins 4 عطاتنا 97 ياك، et 1 sur 3 في 10 à la puissance moins 5 عطاتنا 32. حتى لهنا مزيان. بالنسبة للبواط 2 عندنا pour la dilution غير ديليسيون وحدة اللي عطاتنا 93 اللي هي la dilution هنا 1 على 3 في 10 أس ناقص 4 ياك. من بعد نو كالكولون لا كونسونطراسيون سيلولار بوغ شاك بواط سولون لا فورميل. عندنا واحد لا فورميل اللي هي ستوندار اللي كنكالكوليو بها لا كونسونطراسيون ديالنا صافي. دونك اللي هي unité فورمون كولوني UFC فوا 1 على لا ديليسيون فوا 1 على لو فوليوم دون سون مونسمون. متفقين حتى لهنا مزيان. دونك الحمد لله. Et on fait la moyenne des résultats pour déterminer la concentration. حيت حنايا بغينا كامل في هاد ليشونتيون كامل ماشي في شاك بواط، يعني بغينا كامل. دونك غادي نحسبوا هادشي كامل وغادي نديرو لا موين. غادي نوريكم كيفاش نديروها. دونك بوغ لا بواط 1 دو لا ديليسيون 1 sur 3 في 10 à la puissance moins 4 قلنا عندنا 2 ديليسيون في البواط 1 عندنا هادي وعندنا هادي 1 sur 3 في 10 à la puissance moins 5. 1 sur 3 في 10 à la puissance moins 5 عطاتنا 97. غادي نضربوها في 1 على 0.1 فوليوم دون سونس معطانا في لي دوني فوا 1 على لا ديليسيون. طبقنا هاد لا فورمي هادي هي ابليكاسيون لينا خرجت لنا 29.1 10 على بويسونس 6 ياك. بالنسبه للبواط 1 بالنسبه للديليسيون الاخرى عطاتنا 32 في 1 على 0 لا ميم شوز. هنا نبدلو غير لا ديليسيون عطاتنا 96 في 10 أس 6. بالنسبة للبواط 2 ديليسيون 1 sur 3 في 10 à la puissance moins 4 عطاتنا 93 في 1 على 0 في 1 لا ميم شوز في 1 على لا ديليسيون ديالنا عطاتنا 27.9 في 10 أس 6. غادي نشدو هادي وهادي وهادي بثلاثة ونديرو لهم لا موين. دونك داكشي اللي درت 29.1 بليس 96 بليس 27.9 في 10 على بويسونس 6 كاملين على 3 عطاتني 51 في 10 أس 6 سيلول باغ مليلتر. هذا هو الجواب ديال ليكزيرسيس ديالنا صافي. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي دو زيكسيرسيس. وراه كاين راني داير واحد واحد الفيديو على نيميغاسيون او ميليو سوليد، يعني كيفاش كنشرح هاد الشيما هادي وكيفاش لي ديليسيون داكشي. وداير عندي également واحد لا فيديو ديال ديليسيون
ديال نيميراسيون او ميليو ليكيد. صافي دونك غتلقاوهم في هاد البلاي ليست. وشنو نقول لكم، شكرا على لاتونسيون ديالكم، وما تنساوش تابوناو في لاشين باش تشجعوني باش نزيد معكم نخدم معكم اكثر، وانسي انكم لي فيديو تبارطاجيوهم مع لي كوليك ديالكم باش حتى هما يستافدوا، حيت الهدف الواحد من هذه القناه انه تعمل فائده وانكم تفاليديو لي موديل ديالكم بالمونسيون ان شاء الله. صافي، يلا الله يعاونكم والى اللقاء.